السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى الامور ديالكم كلها بخير وعلى خير. الفيديو ديال البنات ديال اليوم البنات غندير عباية اللي فيها التحتاني والفوقاني ان شاء الله باذن الله. التحتاني البنات غادي يكون بلا كمام، تيكون غير حد هنا. الفوقاني هو اللي تيكون فيه الكم وتنزيدو فيه الباندا. على بركة الله. الطول ديال التحتاني غنحتاجو غير الطول ديال من الكتف لتحت، الطول اللي بغيتي. غنحتاج متر ونص مباشرة نيشان. الطول الاصلي عندي الدريه اللي غنخدم ليها متر 38، متر 38. الا زدتها 4 في 4 8 هي تقريبا غناخدو البنات متر ونص نيشان، غناخدو متر ونص. الفوقاني غناخد فيه 2 مترو ان شاء الله باذن الله، ولا كانت شي زيادة غتشوفوها معايا. اذا على بركة الله غنتنيو الثوب على 4. كي كتشوفوا الجوايه بجوج متنيين، ماشي بحال اللي كنديروا الفتحة القدام بحال الجلابه اللي تتكون الخياطة القدام كتكون القدام مفتوح. حنا لا، غادي تكون التحتاني مسدود من الامام ومن الخلف. اذا على بركة الله غتردي البال انك تاكدي انه متني على زوج. دوره العنق، نصف دوره العنق 8 ونهبط بزوج. صافي، مشيت ب8 وهبطت بجوج، وندير التقويره بايدي اولا بال pistolet. عندي في الكتاف 20، عندي 20 في الكتاف، زايدة فيها واحد ديال الخياطة، هاي عاد غنزيدها واحد ديال الخياطة، هي 21، 21 البنات. كنهبط ب3 وكندير علامة وتنهبط الخط المائل من نقطة ديال التقويره ديال العنق. من هنا البنات فين هبط 3 غنحط هنا نفس العبار ديال نصف الكتف. عندي 21، كنهبط ب21 وكندير علامة. لا عفوا البنات، ما درتهاش من هنا. من هبطت في الكتف غندير 21. سمحوا لي البنات، ها هي العلامة اللي درت. من بعد البنات دابا ما تيبانش لكم ال tracé ب la craie، ولكن مني غنتاكد من العبار ونبدا نراجع معكم غنطراسي بستيلو. اذا 21 اللي هبطت من هنا زائد 3 ديال عندي 21، ياك البنات؟ هبطت هنا زائد 3 اللي هبطت هي 24. اذا في المجمل هبطت من الخط الاصلي ب24. هذيك 24 البنات غنحاول نحطها هنا باش نحط العبار ديال الربع ديال الصدر بطريقة مستقيمة، ماشي عوجه بحال هكا، ماشي عوجه بحال هكا، حيت تقدري ما ترديش البال. من الاحسن تعاوني راسك بالعبارات وهاد العلامات اللي تتحطي. اذا ربع ديال الصدر البنات عندنا 29 زائد واحد ديال الخياطة هي 30. ها هو غنهبط بلاتي نخلي التركيز هو الاخر. غنهبط من نقطة العنق نحط الحزام، اما نهبط ب14 اما نهبط ب40 باش نحدد فين غنتحزم الحزام، اولا من النقطة ديال اللي هبطت هنايا ب21 البنات نهبط ب18 ولا 17، اختياري. من نقطة التركيز هبطي ب17 اولا من الفوق تهبطي ب40، كيعطيوك نفس العلامة على حساب الطول ديال البنت. علاش هبطت انا ب40؟ لان البنية تبارك الله طويلة. الا كانت قصيرة كتهبطي غير ب 38. Donc هاد العبارات باش تتهبطي راه ماشي قاعدة تعتمديها دائما، لا، على حساب الطول ديال ال client، كيف كتختلف العبار ديال الصدر، ديال الحزام، ديال les hanches، كنختلفوا في الطول ديال الحزام، الطول ديال les hanches. اذا قلنا غنهبطوا ب 40 في الحزام، وكذلك غنهبطوا ب 60 لتحديد مكان les hanches. اذا شحال عندي في الصدر؟ ربع الصدر عندي 30، كان عندي 29 في الاصل وزدت واحد ديال الخياطة هي 30. في الحزام شوفوا، قلت لكم دائما من الخط الرئيسي ما نكتفيش بشريطه وحده، ندير جوج مرات نعلم، هنا 40 وهنا 40 باش ندير هنا 27. البنية ضعيفة ما شاء الله، باقا صغيره. هنا درنا 30، كانت عندها 29، غنديرو هنا غير 28 زائد 1 هي 29، باش ندخلو على هنا بسنتيم وتجينا واحد الخط مائل، ما يجيناش نيشان. الا لا كانت السيدة عامرة ما شاء الله، الله يزيد في الصحه، كان ديك الساعة كنضطروا نحترموا القياسات، ما كنكملوش من راسنا. 60 ديال les hanches، نديرو عاوتاني 60 هنا ونخرجوا 32 ولا نديرو 31 على حساب، ندير غير 31. انا كنأكد ان البنية مازال صغيرة ضعيفه، اذا عندي فين ندير القياسات، نزيدها غير شوية بشويه، ما نزيدهاش بزاف تيجي هذاك الشيء كثير. الطول النهائي عندي مترو 32، مترو 38 في الطول النهائي. اذا العطفه كتكون على جوج مرات، غنزيدها مرة 4 ومرة 4. علاش؟ باش ملي طوي هكا وطوي هكا هذا كتكون تكفيفه. اذا مترو 38، مترو 42، غيكون الطول الاصلي هو مترو 44 البنات، مترو 44. وغنمشي دائما من هنا العنق نبقى نحسب مترو 44 وندير خط مترو 44 وندير كذلك خط حتى يتشكل ليا الحد فين غنقطع. جينا دابا للتركيز باش يبان لكم، غنرسم الخط ديال الصدر وغنرسم الخط ديال فين حسبت هنا، غنهبطو مباشرة. شنو قلت لكم باش نخدم التركيز؟ قاعدة ديال 2 2 3، الا باقيين عاقلين عليها باش تضبطوا التركيز. عافاكم القاعدة 2 2 3 اللي علمتكم في الفيديوهات اللي قبل، كان تقريبا في رمضان اللي فات حطيت لكم فيديوهات. اذا هنا 2 2، شنو هي 2 2؟ هاد المسافة 21 غنقسمها على جوج وغندير خط. علاش؟ باش ندخل هنا سنتيم ونحط العلامة ديال السنتيم. هنا عاوتاني فين علمت هنا غندير المسافة اللي عندي شحال؟ تقريبا 14، كذلك غنقسم على جوج. اذا هنا جوج وهنا جوج، حطيت علامة. هاد الاشارة اللي حطيت، الا بغيتو ترسموا الخط باش ما تلفوش البنات، هو اللي غتقسموه على جوج. ملي غنقسم هادي على جوج عاوتاني غادي ندير هاد المسافة اللي هنا عندي دائما كتعطيني 6، غنقسمها على 3. اذا شنو هي الخطة؟ 2 2 3. هنا قسمت على جوج، هنا قسمت على جوج، اما هنا غنقسم على 3 غتعطيني جوج. اذا من هنا لهنا غنطلع بجوج وندير الاشارة. مني غنحط ال pistolet ديالي، ما عرفتش فين درت ال pistolet، كان هنا ها هو. اذا ال pistolet البنات الا حطيته غنلقاه كيدوز على جميع النقاط اللي علمت. عندي النقطة ديال التركيز ديال ربع الصدر، وعندي النقطة، شوفوا البنات عندي هنا. وهنا وهنا. ها هي. اذا اشنو لقيت هنا؟ عندي هاد النقطة وعندي هاد النقطة وعندي هاد النقطة وعندي هاد النقطة، غندوز منهم كلهم. غنلقى راسي طراسيت التركيز. شوفوا طراسيت التركيز صافي. اذا غنعاود معكم البنات. عندي 8 وهبطت بجوج وطراسيت دورة العنق ديال الخلف. عندي 20 في نصف الكتف زائد 1 ديال الخياطة، 21. هبطت ب3 ودرت العلامة هنا مباشرة. من هنا الهبطة اللي هبطت نساي هادي، الهبطة اللي هبطت هادي نسايها، ما غنحتاجوهاش. نسطر بعدا باش نوريك الكتف صافي. هنا عندي 21 في الكتف، غنهبط من الهبطه اللي هبطت فيها 3 غنهبط 21. هاي هي اللي علمتها هنا وقلت لك 21 الا زدت عليها هاد 3 هادي هي 24. اذا هنا 24، ها هي من هنا لهنا 24، من هنا لهنا 24. وغنعلم علاش؟ باش نعبر انطلاقا من هاد النقطة لهاد النقطة. غندوز السنتيم ديالو غيعطيني 29 زائد 1 ديال الخياطة هي 30، وغندير هنا هبط باش نحدد بلاصة الحزام. من نقطة الكتف هبطت ب40 باش نحدد الحزام، وهبطت ب60 باش نحدد les hanches. اذا هنا مشيت درت العبار اللي عندي، كانت هنا 30 درت هنا 29. Les hanches bien sûr كنزيدو غنديرو 30 31، غنديرو 31 ولا 32، درت غير 31 فقط. هنا هبطت بالمستقيم ديالي طراسيت، قسمت على جوج باش نديرو الخطة، جوج جوج 3 عطاتني هنا، قسمت على جوج، دخلت بالسنتيم هنا البنات صافي. هذه كانت الاصلي، وهنا دخلت بالسنتيم. هنا فين حددت النقطة غنعبر المسافة عندي من 31 ولا 30 ديال الربع ديال الصدر، عطاتني 15 اللي هي 7.5. هاد الخط قسمته على جوج، ها هو بغيتو نطراسيه نطراسيه، قسمتو طراسيتو قسمتو على جوج. علاش؟ باش ناخذ المسافة من هاد النقطة اللي طراسيت لهاد النقطة، وقسمتها على 3 عطاتني جوج، طلعت بجوج. اذا الخطة ديال جوج جوج 3 هي من هنا لهنا قسمت على جوج، ها الجوج الاولى، من هنا لهنا قسمت على جوج، ها جوج ثانية، ومن هاد المسافة لهاد المسافة قسمت على 3. اذا جوج جوج 3 باش من هاد النقاط 1 2 3 4 كتبعي الخط ديالك وتقدري تراسيه بلا ما يكون عندك هذا. نتمنى الدرس ديال التركيز يكون ساهل البنات. شنو عندي؟ حددت النقطة ديال الحزام، ها هي. هاد ال pistolet ضروري البنات كيعاونكم، منه غنهبط les hanches وغنكمل الخط ديالي بالمسطره ونشوف شحال درت في جلايل على داكشي اللي عندي في الثوب. الا ما عنديش الثوب عريض بزاف عطاني 35، اذا هي هذيك. وغنجي من التحت ها هي كيف كتشوفوا البنات طراسيتها من هنا. ملي غنقطع نرد البال، هنا غنقطع الظهر ياك، ولكن الامام راني غنهبط. ها هو الخط الاصلي، هبطت هنا بجوج، هنا غنهبط البنات ب6 ولا 7، غنهبط غير ب7. علاش؟ لان بغيتو يكون مجموع شوية، ما يكونش هابط لتحت باش تبقى مستورة. صافي، الفتحة ديال العنق ما بغيتهاش تكون كتبان بزاف، غنهبط ب7. اذا ملي غنقطع غنعاود نحيد هذا ونطراسي. دائما بداو بالظهر، لانكم لا بديتو بالامام تقدروا تنساو وتقطعوا تجيكم التقويره بحال الظهر بحال الامام. معليش الا نسينا درنا بحال ديال الظهر هابطينها بجوج ماشي مشكل، كنعاودو نصحوها ونهبطوا بالعبار الاصلي اللي بغينا. هنا البنات ردوا البال عافاكم، هنا ردوا البال، هنا البنات ردوا البال. علاش؟ لان هاد السنتيم اللي دخلنا كندخلو غير في الامام. مني طراسينا هنا هبطي بالمقص في البلاصة الاصلية الاولى اللي كانت، عاد فصلي. اذا ببركة الله غنمشي نهبط، نمشي معكم بشوية بشوية، غنهبط غنقطع بجوجهم ظهر عادي. انا البنات هبطت ما دخلش سنتيم باش هبطت بالحساب الاصلي اللي ما دخلتش سنتيم. صافي ها هو، وغنهبط هنا مباشرة، غنهبط نيشان. ونمشي نقطع من التحت اللي اصلا راني راسيتو. نتمنى البنات يكون الدرس واضح. هنا غنحيد الفنايت لانني في الاول كنت شاده الثوب بالفنايت. شنو بقى ليا البنات؟ هذا شنو؟ هذا الظهر. صافي ها هو الظهر، غنحيدو وغنجي هنا وغنهبط. هبطت غير بجوج، ولكن انا باغا نهبط ب6 ولا 7، غنهبط ب7. صافي هابطة بجوج، شحال جوج خصني نزيدها باش تولي 7؟ غنزيد نهبط ب5 سنتيم. وغنجيب ال bistouri ديالي وغنحاول نطراسي تقويره ديال الامام. وهنا راه عندي هاد السنتيم مطراسيه. اذا بسم الله على بركة الله، نتاكد انني حاطه كلشي مقاد. نعاود نكونطرولي البنات، ما فيها باس تعاودي تكونطرولي، ونعاود نقطع. هيا صافي، هنا غنقطع هذيك الدخلة اللي دخلت بسنتيم، ضروري البنات ندخلها. هيا كنوريها لكم. اذا الامام فقط اللي دخلت فيه بسنتيم، الظهر ما كندخلوش البنات بسنتيم. انا ولا عندي غنحزمها باش نديها السيدة اللي كدير لي السورجي، لان باقي ما عنديش البنات السورجي. صافي في la finition ديال هنا العنق والكمام. غادي نحتاج واحد شريط اللي غيكون فيه 2 سنتيم في العرض ويكون على الطول، الطول غير محدد، لان غيكون فيه الدورة ديال التركيز الامام والخلف والدوره ديال العنق الامام والخلف باش نفينيه ويجيه مزيان. الا بغيتو نبقى نصور لكم البنات حتى الخياطة كيفاش نخيط، ما عنديش مشكل، نخيط عليكم، نصور عليكم، عفوا. اذا غنمشي للثوب الاخر. دائما نردوا البال من المقص، حيدوه. اذا البنات وقفت الفيديو باش ما يجيش طويل على ما قديت الثوب. الثوب تنيتو على 4 كيف كتشوفوا. هاد الجهة مفتوحة لاننا هنا دابا العباية عندنا محلولة، خصنا ضروري جهة مفتوحة وجهه مسدودة، وضروري تشدوا بالفنايت. البنات المبتدئات كنصحكم دائما تشدوا بالفنايت، الا كتخافوا الثوب يهرب لكم عاونوا راسكم بالفنايت. وهاد الحاشية البنات تكون خارجه بواحد السنتيم لانها ضروري تحيد بالسورجي، ضروري ان تحيد بالسورجي. هذيك لا ما حيدتيهاش ونسيتيها كيولي défaut عندك ملي تتخيط. الا دخلتيها في العبار وخيطتي كيولي عندك défaut، ما تيبقاش الخياطة ديالك نقية وزوينه، la finition تتبان فيها، لان هذيك الزيادة اللي تتكون في الجناب تيكونوا فيها تقابي. اذا على بركة الله غنعاودوا البنات نفس الخطوات نفسها. الطول غيكون عندنا متر 44، ها هو غنحدوه من دابا متر 44، متر 44. غنعلم الثوب. اذا شحال قلنا دخلنا العنق البنات؟ غنحسب من هاد الفوقانيه هي اللي غنتبازا عليها 8، ما نديرش 8 البنات، غندير 9. علاش دايرين الا غديروا 9؟ لانني انا ملي كنبغي ندير الباندا كنزيد في الفتحة ديال العنق باش ما تجيش الباندا وفيها واحد défaut كتطلع كتولي واحد ديكور خايب. اذا الا درت 9 ما فيها باس. كنحدد البنات كيف علمتكم، كتحدي الخط اللي فيه الثوب غتخدمي فيه وما تقولبيش، ما يتفاوتش لك الثوب. ضروري البنات هذا الخط ضروري منه. كنتمنى يكون كيبان في الفيديو. اذا باش ما نطولش عليكم قلت غندير 9، نفس العبار ديال الكتف 21، غنهبط ب3 ومن هذيك 3 غنهبط ب21 اللي هي في الاصل هبطت ب24. اذا نعاود نهبط هنا ب24 وندير خط نرسمو هكا باش عليه نحط العبار ديال الصدر اللي هو 30، غندير في العباية 31. صافي هنا كنهبط بخط نازل حتى لخط الصدر، كندير القاعدة ديالي 2 2 3. من هنا نسيت خط الكتف ما تراسيتوش، ها هو خط الكتف البنات، ها هو صافي خط الكتف ها هو. هاد المسافة كنقسمها على 2، 21 كنقسمها على 2، كندخل بسنتيم. هاد المسافة اللي عندي من هنا لهنا 14 كنقسمها على 2 اللي هي 7. ونوضح لكم الخط عفوا. ومن هنا لهنا كنهبطوا ب3 اللي هي تتعطينا 2. اذا 2 2 3، وكندوز بال pistolet ديالي عبر النقط اللي حصلت عليها، ها هي. ها هو التركيز ديالي. هبطت حزام ب14. 40 ونحاوط ب60. عاوتاني هنا نهبط ب40 ونحاوط ب60 باش نعلم العبارات ديالي وانا مرتاحه. عندي 29 كيف كانت في الاول، عندي هنا 32، والطول ديالي كيف قلت لكم غنهبط مترو و44. تقويره ديال العنق 3 لان عندي الباندا البنات. خرجت ب9 وهبطت ب3، خرجت ب9 وهبطت ب3، ما هبطتش بجوج، هبطت ب3 لانني غنزيد الباندا. بحال كديري بلاصة ديال الباندا. مترو و44 نبقى ناخذها من النقطة ديال العنق وندور بالسنتيم مترو و44 باش ما يجيونيش الجلايل مدلين. اذا على بركة الله ناخذ من النقطة اللي لتحت صافي، حد النقطة ديال الا كنتي كتعرفي تلعبي بال pistolet والمسطره في نفس الوقت، يعني ما تتخافيش منهم، هادشي غيعطيك واحد الخطوطه اللي مستقيمة زوينة ما فيهاش شي اعوجاج بحال هاد الشكل ديال ال pistolet. دائما تخدمي الا بالك شي قنت ولا هذا تحاولي تحيديه، ما كنبغيش انا القنات ودائما تنقولها لكم. اذا هنا انا قربت نفصل على بركة الله البنات، نفصل غنقطع تقويره ديال ال col، الكتف، التركيز، ونهبط حتى لتحت باذن الله. شوف البنات حتى بديت كنقطع وقلت علاش لا ما نهبطش الكتاف ب10 ديال السنتيم، ندير خدمة ديال الكيمونو. صافي مادام انني وريتكم القاعدة، زدت 10 الكتف طولته 10، صافي 10. من هاد 10 انا كنت غندير هادشي، كان كيهمني انني نوريكم la base ديال ال corsage العادية، ولكن لا غنوريكم حتى الكيمونو، واخا وريتو لكم في الفيديو اللي قبل معليش. اذا من هنا نساو دابا هادشي اللي درت، غنبدا نعبر عبارات اخرى، ولكن هادشي اللي هنا راه نفسه العبارات. هنا هبطت ب10، فين وقف قبيلة الكتف غنمشي لكم ب10. اذا من 10 فين هبطت هنا غتلقاو راسكم هبطتوا ب7، الكتف الاصلي كنهبطوا ب3، الا زدنا هذيك 10 كنلقاو راسنا هبطنا ب6 ولا 7. صافي غتعقلوا على هاد 6 ولا 7، شحال عندنا هنا 6.5. اذا من 6.5 غندير 26 27، غندير هاد 27 العرض ديال الكم، لان الكم جا طايح البصاله المخزنيه هي هادي. صافي غندير هنا 1 سنتيم ولا 2، غنتي حسبي هنا 2 سنتيم وديري هكا، ومن هاد 2 سنتيم غتنزلي عادي تعاودي راسي غير الخط اللي كنتي طالعه غتلاقيها بهذيك 2 سنتيم، باش ملي تكوني تخيطي تجيك هاد الدورة هكا. هاي اذا غتنساو هادشي اللي هنا وغتمشيو مع لكم هنا جديد. صافي الا ما فهمتوهاش البنات نعاودها لكم في فيديو اخر. نتمنى تكونوا ضبطتوا القاعدة الاولى. القاعدة الثانية من الكتف زدت 10، طحت ب10، من هذيك 10 هبطت ب 26. هذا هو العرض ديال الكم. دخلت ب2 سنتيم بحال هكذا ودورتها. نشد بالفنايت باش ملي نكون نفصل. انا ونقطع ونرجع لكم. اذا البنات ها انا قطعت، بقات غير هادي ديال العنق ما درتهاش. صافي. وديال الامام غنجي نحدد مرة اخرى 9 ديال العنق، ندير هنا وانطلاقا من هاد 9 غندير 32 ولا 33، وغندير خط بالمسطره. ها هي. ما غنضربش البنات دابا هكا بالمقص، لان اش عندي هنا؟ عندي قنت هنايا، عندي واحد الزاوية ما غنبغيهاش، وغندير هكذا هذيك الزاوية غنهبطها هكا، غنقتلها بحال هكذا ما تبقاش. اذا غنشد بالفنايت باش نقطع هذيك الحاشية وما تفاوتش ليا. ها هي البنات قطعتها صافي، هاي الفنيت ديالي. اذا ولا عندي جوج ديال الامام وحده ديال الخلف. ها هي حيدتها، وهاد الطريف اللي بقى عندي غنخرج منه الكم. اذا البنات هنا هاد الطريف اللي بقى ليا غنخدم به لكم الطول ديال الكم، لانني خديت 10 طيحتها بالكتف. اذا هذيك 10 ديال الكم راه غنقصها من الطول الاجمالي ديالكم اللي خصني ندير هنا. الا كانت في الكم 54 وحيدت 10، اذا بقات ليا غير 44. اذا هنا الطول غندير 44، 44. تراسيت الخط الاصلي اللي هنا باش يبقى عندي البلاصة فين كنخدم باينة. ونجي هنا ها هو. اذا الطول عندي 44. العرض ديالكم عقلتو شحال هبط؟ قلت لكم العرض ديالكم كان بحال هكذا، هبطتو قلت لكم منين طاح الكتف ب6.5 هبط ب26 و27 ديال الخياطة هي هذه. اذا 27 ها هي هنا كتكون هذه هنا 27. هنا غنهبط بهذيك 6.5، نهبط ب7 نيشان، طيحت لكم ب7. هذيك 7 منين جاتني البنات؟ راه هي منين طاح لكم فاش زدت الخط ديال 10 سنتيم، فاش طولت الخط ديال الكتف، فاش طولت الخط ديال الكتف. غنشرح لكم. كانت عندي هنا الرقبة ياك، وهنا الكتف هبطته ب3، وهنا فين كان زدت 10. قلت لكم من هنا لهنا كتعطي 6 ولا 7، عطاتني 7، انا هبطت دابا هذيك ب7 صافي. الطول ديالكم هنا 24، واحد ديال الخياطة 25، ونجي ندير خط. ها هو لكم، ردوا البنات الفنايت. اذا حصلنا على لكم. كذلك كنمتني على 4. هذه ما تبقى، شوفوا شحال بقى ليا، شحال بقى ليا البنات. هادشي اللي بقى غنحسب شحال بقى، بقات 13 سنتي، 13 سنتي، حيت هنا البنات 19، ولكن هنا هاد الجهة اللي هنا غير 13. ناكد انني بغيت 13 نطراسيها هذيك 13 غنستغلها هي الباندا، غندير باندا رقيقه لان هادشي اللي شاط ليا. والعرض ديال الثوب فيه 1.50 متر، ها هي على 4. اذا راه عندي جوج باندات ديال 1.50 متر، عندي باندا متنيه وباندا اخرى متنيه. 1.50 متر على 1.50 متر هي 3 متر، هي الباندا اللي غتجيني هكا وندورها على العنق ونقطعها. اذا ملي عطاتني 13 غنرصي بالفنايت. دائما كنفكركم في الفنايت البنات، خصوصا الى كنتي باقا كتعلمي، هيا غادي ينفعك ما تندميش عليهم. غنفصلها وهاد 13 البنات غنقسمها على جوج، ماشي مشكل، غتجيني الباندا 13 هي 7 تقريبا، 7 يعني واحد 6 فاصلة شي حاجة. ونعاود نطراسي، غتعطيني باندا ما عريضاش، ولكن هادشي اللي خرجنا الثوب. الا كان عندك الثوب كيفرض عليك تخدمي بداكشي اللي عطاك، خاصك غير تكوني ذكية وتخرجي داكشي اللي خاصك. ها هو اذا هذه مني غتتنى غتعطيني البوند اللي في الجنب، ماشي مشكل، نخدم بهادشي اللي عندي. كنتمنى البنات يكون الفيديو واضح. ها هي البنات قلت لكم، ها هي 1.5 متر، هذه راه طويلة كذلك هذه طويلة. نتمنى الفيديو يكون واضح. غنجمع هادشي باش نعطيه مولات السورجي، واللي مهتمة نوريها الخياطة تقولها ليا وندير فيديو ديال الخياطة. شكرا لكم البنات، كنتمنى الدعم ديالكم، كنتمنى ال partage، كنتمنى المحتويات ديالي يكون كيفيدكم. ما تنساونيش من الدعاء، الله ييسر لكم. اللي عندها شي فكرة تزعم تخدم بها، اللي باغا دير شي مشروع توكل على الله. بداي بمشروع بتوب بسيط، بداي بياسه ولا زوج، لا ما تباعتش لك ما تخافيش، لبسيها بصحتك وراحتك، ديما خدمي على القياس ديالك باش لا ما سهلش الله هذيك البياسه بالضبط ما تباعتش لبسيها خارجه بها، غيشوفوك الناس منين صيبتيها فين صيبتيها، تقولي لهم انا ديك الساعة ربي غيجيب التيسير. شكرا البنات، فضلا وليس امرا، كنتمنى ديروا لي متابعه وتشاركوا الفيديوهات ديالي مع الناس اللي كتعرفوا، والله يسر.